بسم الله، السلام عليكم. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اللي جبت لكم سالاد دي فخوي، ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه. عندي لهنا حبيبه تاع البنان، راني مقطعتها ودايرت لها الليم باش ما يكحليش. ولهنا هادو لي فريس، كميه تاع لي فريس درت لهم تاني كليم شويه تاع السكر. ولهنا جوج حبيبات تاع التفاح وتاني درت لهم الليم. لهنا عندي جوج حبيبات تاع التشينا قطعتها مربعات. خلط قاع الفاكهه لهنا ودرت السكر. شوفوا نتوما على حسب شديروا السكر، تبغوا زوج تبغوا ثلاثة. انا درت غير وحده خطر مع الفاكهه اللي حلوه. وعصرت التشينا، جوج حبيبات تاع التشينا عصرتهم. نخلطوا نكبوا التشينا لهنا مع الفاكهه. وهذاك لي فريس خليتهم للتالي باش نزين بهم من الفوق. نجيبوا الغرافيل تاعنا، درت لهنا رشه تاع القرفه. تبغوا ديروا تبغوا ما ديروش، انا نبغي القرفه فيه يجي بنين. خلطيها مليح. عندنا لهنا الغرافي درت فيهم الفاكهه من تحت ودرت لي فريز من الفوق. ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه وتجربوها، والسلام عليكم.